السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ شوفوا معايا هنايا مريم بركات الاخت ديالنا كتسلم على الاب ديالها، ونعم الاب، والله يحفظ لكم الاباء ديالكم يا رب. وهنا غتشوفوا معايا يعني كان عدد كبير من الضيوف، من الناس اللي جاو حضروا الافتتاح. هنايا راه شديت غير يعني واحد العدد قليل. شاهدوا معنا الفيديو حتى الاخر، تعيشوا معنا هاد الاجواء. اللي غادي نشوفوا المحل وشوفوا المنتوجات ديالو. حنا غادي نكملوا فقرات ثانيه. 20 ياك؟ يدخلوا 20 يشوفوا واحد شويه، يحاولوا تكونوا يعني من عاودوا رجعوا اكتشفوا على خاطركم. دابا باش يبقى الوقت كافي للجميع، دخلوا ب 20. ومثلا هنا غادي نرجعوا نشوفوا مريم غترجع معكم هنايا باش ندويو، وحتى الشهادات ديال الاصدقاء وديال الناس. غير شويه، ها انتم شوف كلشي غادي يدخل، كلشي غادي يدخل، غير شوية عليكم 20 باش تكملوا. ما شاء الله عليك، تبارك الله، الله يكرمك. دابا قبيلة وانتم واقفين وجيتوا حاضرين كلكم كتبتسموا، حتى شي حد ما مقلق. الحمد كلكم لله. فرحانين. الحمد لله. وعارفكم انكم نساء ديال التحدي، واخا كاينه اقلية ديال الرجال حتى هما، غنطالبوا حنا بالمساواة معكم اليوم، وهذا كيفرح بزاف. كنشوفوا المراة المغربية اليوم فين كتقدر توصل الا تقنا فيها وعطيناها الفرصة كاملة ديالها. كيفرح بزاف كنشوفوا المراة المغربية اليوم فين كتقدر توصل الا تقنا فيها وعطيناها الفرصة كاملة ديالها. المبتسمه اللي جات كتقاسم معك هذه اللحظة هذه، شنو تقولي في هذه اللحظة هذه؟ انا اصلا دائما كتخيلهم قدامي، يعني كنهضر دائما كتخيلهم قدامي وكاينين. سبحان الله، لان من بعدا كنشكركم على الحضور ديالكم، الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير، شكرا على الحضور، الله يحفظك، الله يجازيكم بخير. ما تخافيش. دابا نتوما عشتوا معايا كلشي المراحل كاملة، يعني هاد المسالة هادي بحال كتختصر شوية اي كلام. يعني الناس عارفين، يعني كلشي عارف les détails ديال ال projet معايا من الاول، يعني كان ممكن انه يعني يبدا وتجي نقول لكم ها هو دار المشروع، ولكن لا، هو بحال عشتوا معايا المراحل كاملة. يعني انا كنت كنكون غادا في الصحراء كلشي تيقول لي courage، يعني كلشي عارف l'histoire، عارف القصة كيفاش مشات. تبارك الله عليك، تبارك الله عليك، تبارك الله عليك مريم. كيفاش جاتك الفكرة؟ كيفاش تصورتيها؟ كيفاش بنيتيها اليوم باش توصل اليوم؟ المهم هو الاغلبية عارفين الفكرة، يعني كليكوك هي القناة اللي 6 سنوات، انا l'histoire ديالي راه كلشي حاضر. القصة وما فيها هي انها بدا داك الشيء راه غير هواية، نقدروا نقولوا صدفة. كتدخل la page فيسبوك، كدير des recettes، كدير واحد le succès، كتمشي كدير يوتيوب، كدير le succès، كتقول بلاتي شنو غندير دابا، اجي ندير، كتبقى غادي. ولكن هادشي باش راه بالدعم ديال الناس بهذاك حيت انت ملي كدير الوصفات شنو تتقول؟ كتقول انا هاد الوصفات راه مزيانين، انا كنقول مزيانين، ولكن الناس اللي كيحفزوك كيزيدوك القدام، كيقدموا لك الدعم. هاج بركات. ما شاء الله. تفضل تفضل معايا. اول مرة ياك، شنو شعورك؟ خليني نبوس لك راسك و الله يخلي لينا كاملين والدينا. تبارك الله عليك، انا عارفك غتكون فخور بزاف وفرحان بزاف انك كتشوف واحد البنية اللي كانت صغيرة واحد الوقت كبرات قدام عينيك، كل يوم كدير هذا المشروع بحال هذا. شنو احساسك انت الاب؟ شنو شعورك انت اليوم الاب وانت كتشوف النجاح ديال البنت ديالك؟ الصراحة الله يحفظك. ما كيتصورش انه اول مرة كان كنشكرهم بزاف وكنتقدم لهم التهاني ديالي ليهم جميعا، وبنتهم دابا اللي ولات اختهم هذه مريم، كنتقدم لها التهاني وكندعم معها ليل ونهار انا وامها. الحمد لله. علاش غتعرفوا اليوم مريم وصلت هنا؟ لانها بنت مقاوم وحفيدة مقاوم، وحتى هي مقاومة اليوم باش كتوصل هذا الطريق هذا. مكافحة. تبارك الله عليكم. كنشكركم بزاف ورانا فرحان بزاف بلي حضرتوا وشجعتوها وهذا. الرسالة اللي تبغي تقولها قدام هاد الناس كاملين يعني. انا كنبغي نوجه هذيك الرسالة الرجال، او اولا للرجال في المستوى ديالي وفي يعني المهم في البلاصة ديالي او لا اقل مني او ما عندها غرض. المهم كنوجه رسالة للاباء الاول بعدا باش يتهلاو في النساء ديالهم صراحة. راه المراة كتلقى غمره، المراة كتلقى غمره، راه طلع ما تهول وانت خصك تكون راجل. وحنا نهضروا، حنا رجال، انا ما نكذبش عليك، هذا عيب فينا. دروس في الحياه. ايه، ما هذا عيب فينا. الا الراجل كيكون عنده العمل، كيجي يعني من شوية مقلق، هذاك تلقى المراة كيخوي عليها. لا، ما يمكنش، لا لا، عندك مشكل ديالك خليه بوحده، والمراة عطيها، المراة عاطفية هي. انت واحد كتشد عليها ولا هذه راه ما خصك ديما بحال البحر، موجه طلع وتهود، هاي مشات هي جات، وانت عرفت كيفاش تشد الفلوكه ديالك باش ما يديهاش. لا، مشات الفلوكه مشات. وشكرا. لا، ما سخيناش بك. وسامحوني على هذه الكلمات، ربما الكلمات انا ما نقبلهاش، انا الصراحة انا صريح quoi، يعني ما خاصني ندخلوا، انا واللي بغى الله هي اللي كاينه. شكرا. وانتم الله تيسير الجميع، والله يعاون الجميع، والله يرضي على الجميع، الله يرضي على الجميع، والله يهدينا، الله يهدينا. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخرة حسنه وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. شهادة انسانيه ديال اب فرحان وفخور ببنته، ولكن فاقت كل التوقع. صافي، هنايا البنات عشتوا معنا اللحظه، شفتوا البكاء ديال مريم بركات مع الاب ديالها الصراحه، وبكاء الصحفي، وبكاء انا في ديك اللحظة حتى انا يعني بكيت وتاثرت بالكلام وبالمشهد الرائع اللي شفت، وكل شيء الاخوات اللي كانوا حدايا تاثروا. كنتمنى التوفيق لاختنا في الله مريم بركات، والتوفيق لجميع المسلمين يا رب. ما تنسونيش من ال partage ومن les likes، والشكرا لكم بزاف، احبكم في الله. حتى الفيديو قادم ان شاء الله.